اجمل صوره في الماتش ديال المغرب وبلجيكا هي هاد الصورة ديال امير قطر، وكيفاش كان فرحان وكيفاش شجع بقوة المنتخب المغربي. وهنا كيبان لنا فعلا ان قطر كتلم الشمل ديال العرب وكتشجع العرب وكتدعم المنتخبات العربية. للاسف دولة قريبه لنا دوزات كاع الماتشات اللي دازوا ديال كرواتيا وديال صربيا وديال اليابان، دوزاتهم كاملين الا الماتش ديالنا، والنتيجة ديال الماتش ديالنا ما دوزاتوش، ما عرفناش علاش. على اي، شكرا للجماهير العربية اللي شجعت المنتخب المغربي. اليوم كنعيشوا فرحه هستيريه وعرس كروي هستيري. شكرا للمنتخب المغربي والرجال اللي تقاتلوا باش يفوزوا على هذه المباراه، المباراة ديال بلجيكا ب2 اهداف ل0. شكرا لكم وشكرا لوليد الركراكي. كنا تنقولوها من شحال هادي، كي خاصنا مدرب مغربي هو اللي غادي يحس بنا، هو اللي غادي.